Salam alaikum wa rahmatullah. J'espère que vous allez très très bien. Yoma, Inch'Allah, je m'adresse aux étudiants de la première année baccalauréat, d'accord? كنهضر بالخصوص مع الناس ديال السيزيام مع الناس ديال اولى باك ان شاء الله. غادي نخدموا اليوم لا بواط ا ميرفي كاع داكشي كامل اللي كيخص لا بواط ا ميرفي ان شاء الله غادي نشوفوه في هاد لا فيديو. وحيت الامتحانات على الابواب دونك نتمنى تكونوا كتبريباريو ما بقاش بزاف، وان شاء الله كلشي غيدوز على خير وبخير. دونك اون كومونس. لا بواط ا ميرفي، لو تيتر دو لوفر هي لا بواط ا ميرفي. وعافاكم نهار الامتحان ملي يسولوكم على التيتر دو لوفر ركزوا ليا مزيان على بي ماجوسكول ام ماجوسكول، داكوغ؟ حيت titre, d'accord, la boîte à merveille, B majuscule, M majuscule, qui يقدروا ينقصوا عليها النقاط. Donc le titre de l'œuvre, la boîte à merveille, date d'écriture, إمتى تكتبات؟ écrit en 1952. ملي غادي يسولونا la date d'écriture غادي نكتبوا لهم 1952. إلا سولونا على la date de parution غادي نقولوا لهم شنو هي la date بعدا de parution، هي إمتى تم النشر ديالها. D'accord. La date de parution هي 1954. نقدروا في بلاصه la date de parution نقولوا لنا la date de publication. C'est la même chose. Donc غادي نقول لهم 1954. Très bien. L'auteur السياكل. L'auteur هو الكاتب اللي كتب لنا لا بواط ا ميرفي. بيان سور راه سي تري فاسيل، هو احمد الصفراوي. احمد الصفراوي كتب لنا هاد الرومان لو 20e siècle. D'accord. Le 20e siècle. أحمد الصفراوي تزاد في 1915 وتوفى 2004. D'accord. Il est né en 1915 et décédé 2004. Bien. ملي غادي يسولونا شنو هو لو جونغ دو لا بواط ا ميرفي، شنو هو لو جونغ ديال هاد لو رومان. لو جونغ ديال هاد لو رومان مي شيرز étudiants هي c'est un roman autobiographique. C'est un roman autobiographique. Très bien. اول سؤال غادي يسولونا نهار الامتحان غيعطيونا واحد طابلو فيه تيتر دو لوفر لا بواط ا ميرفي، دات ديكريتور 1952 اولا كيعطيونا دات دو باروسيون 1954، لوتور احمد الصفراوي، سيكل 20e siècle، لو جونغ دو roman autobiographique. Alors دوزو البوان دو فو ou focalisation. Point de vue, c'est un point de vue interne. ركزوا لي عليها interne. علاش interne؟ حيت le narrateur est égal le personnage principal. Le narrateur هو le personnage principal هو سيدي محمد. Bien, on passe. On des verbes. Les verbes اللي عندنا في هاد لو رومان كامله عندنا l'imparfait، عندنا le passé simple. D'accord. L'imparfait et le passé simple. هاد l'imparfait et le passé simple كيتسماو les temps du récit. كيتسماو les temps du récit. Très bien. نقدروا يسولونا quel registre de langue. Langue courante. Langue courante. شحال عندنا من شابيتر في هاد الشيء كامل؟ عندنا 12 شابيتر. عندنا 12 شابيتر. Nombre de saisons عندنا 3 saisons. في هاد لو رومان l'auteur اللي هو الكاتب استعمل les 3 saisons suivantes. Alors, نستعمل هاد les 3 saisons suivantes. L'hiver البرد، le printemps ربيع، l'été صيف. L'âge du narrateur 6 ans. L'âge du narrateur 6 ans. Durée du récit 9 mois, presque une année. 9 mois يعني 9 شهور تقريبا عام. Alors هادشي اللي شفنا دابا جوسكا مينتونون راه هادشي هو اللي كيتحط في لا بواط ا ميرفي. هادشي اللي كيتحط، ما كاينش شي حاجه من غير هادشي. لي بيرسوناج برينسيبو كاين سيدي محمد هو اللي طالع عليه الفيلم، داكوغ، هو اللي طالع عليه هاد القصه كامله. كاينه سا مامون بيان سا مير زبيده، لاله زبيده هي الام ديالو. سون بير عبد السلام. عندنا لا فوايونت هي الشوافه، دريس العواد، رحمه، زينب، فاطمه البزيويه، لاله عائشه اي الفقيه. هادشي كامل خصو يتحفظ عن ظهر قلب، ما كاين لا فهامات لا حتى شي حاجه. هادشي اللي عندكم خصكم تحفظوه. ايفينمون بيرتورباتور. عافاكم خذوا شي ستيل وورقه باش تقدروا تسجلوا معايا كاع هادشي. ايفينمون بيرتورباتور. كيفاش ايفينمون بيرتورباتور؟ يعني شنو هو الحدث اللي غادي يخربق القصه، اللي غادي يقلب القصه سفاها على علاها. داكوغ. لا روين دو بير، يعني البير غادي يدير فايت،
كيفاش غادي يدير فايت؟ غنشوفوا ان شاء الله. غادي يفقد الكابيتال ديالو، راس المال ديالو في السوق. داكوغ بيان. شنو هما لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في هاد سميتو؟ كاينه كومباريزون، كاينه ميتافور، هيبربول اكسيتيرا. ان شاء الله غادي نخصص اون فيديو باش نهضر لكم على لي فيغور دو ستيل. هذيك لا بواط اللي كيهضر عليها سيدي محمد بزاف، شنو فيها؟ فيها دي زوبجي اوردينير اي ايتيريكوليت. داكوغ باردون. فيها دي زوبجي اللي هما اوردينير. كو فو دير اوردينير؟ يعني سامبل، ما عندهمش شي قيمه. داكوغ، ما عندهمش شي قيمه اللي مهمه. سامبوليزم اي فونكسيون دو لا بواط. شنو الدور ديال لا بواط في الحياه ديال سيدي محمد؟ الدور ديالها تو سامبلومون هي انه هي المتنفس ديالو. لا بواط لوي بيرمي دو سيفادي، كيهرب من الواقع ديالو. غراس ا سا بواط il se sentira moins seul et moins triste. حيت الفيلم كامل طالع على الوحده ديال سيدي محمد. سيدي محمد دائما il se sent seul. d'accord. ils se sentent de la solitude، دائما كيحس بالوحده. دونك لا بواط هي المتنفس ديالو. تري بيان. لي تيم اللي غادي يهضر عليهم هي لا فامي، لا سوليتود، غيهضر غير على العائله وعلى الوحده. lieu décrit ou fréquenté. que veut dire lieu décrit؟ شنو هما الامكنه اللي توصفوا؟ فريكونتي اللي تزاروا او اللي مشاو ليهم. كاينه دار الشوافه، كاينه المسجد، كاينه لو بان مور اللي هو الحمام بالدارجه، كاينه سا ميزون دارهم، كاينه لا ميزون دو لاله عائشه، كاينه القيصريه، كاينه لي رويال يعني الدريبات او الزنيقات، كاينه المدينه، كاينه لا شامبر دو رحمه البيت ديال الرحمه، كاينه لو سوق دي بيجوتيي السوق ديال الذهب، كاينه لو موزولي بحال نقول واحد السيد يعني السادات اللي كيمشيو ليهم. داكوغ. ميزون دو فويون العرافي، والدار ديال الشواف ديال العرافي. لا في دو ريسي فين وقعت هاد القصه؟ وقعت فاس، لا فيي في، في المدينه القديمه. الوغ شو سميت الاب ديال سيدي محمد؟ لو برينون دو بير ديال سيدي محمد هو عبد السلام. شنو هو المهنه ديالو؟ ان تيسخون. بارفوا كيسولونا في لو رومون شنو هو المهنه ديال لو بابا او بيان لو بير ديال سيدي محمد؟ المهنه ديالو ان تيسخون. تيسخون هي خياط. لو دينومون اي سيتوياسيون فينال، يعني شنو غيوقع في الاخر؟ هو الاب غادي يرجع وغادي الابن ديالو غيفتح ديك لابوا ديالو، يلعب داكشي اللي فيها، ديك لي زوبجي اللي فيها، باش يخرج من الوحده ديالو. الوغ شنو هما باش كيتميز لينا سيدي محمد؟ هاد السؤال كيتطرح بزاف. الوغ ا ليبوك فاش انا دوزت السيزيام ديالي كان تحط هاد السؤال هذا. كاركتيرستيك دو بيرسوناج برينسيبال. باش كيتميز سيدي محمد؟ كيتميز بلا سوليتود، الوحده. لا كاباسيتي دانفونتي دي موند فانتاستيك، يعني عنده القدره انه يخلق واحد العالم افتراضي. هادوك لي زوبجي اللي عنده في لابوا ديالو كيقدر يحلم بهم. عنده برا، عنده خيط، عنده صدفه، عنده هادي كيقدر يرجع. هادوك هما الاصدقاء ديالو. داكوغ. لوردر دو بريزونطاسيون دو بيرسوناج، كيفاش سميتو الكاتب كيفاش قدم هادوك لي بيرسوناج ديالو. ceux qui ont participé à nourrir le monde fantastique de l'enfant. كاينه كنزه يعني راها برينسيبال، يعني عندها واحد الدور رئيسي، لا فويون. كاينه عبد الله ليبيسي مول الحانوت، وكاينه العائله ديالو اللي كتكون في الكوتيديان ديالو، يعني في الحياه اليوميه. كاينه دريس العواد، رحمه، زينب، فاطمه البزيويه، ولي زونفون اللي كيتلاقاهم في المسجد. ولا عائشه بيان سور هي الصديقه ديال الام ديالو لاله زبيده. جونغ دو ليتيراتور، هذه كان عليا نهضر عليها هي الاولى. ديزولي، هذه خصكم تركزوا عليها بزاف حيت هذه لابد انها تتحط في سميتو في الامتحان. داكوغ. مهمه بزاف. ليتيراتور ماروكان ديكسبرسيون فرونسيز. دونك جونغ دو لا ليتيراتور كاين، خصكم تفرقوا بين جونغ دو رومان اللي هي رومان اوتوبيوغرافيك، و جونغ دو ليتيراتور اللي هي ليتيراتور ماروكان ديكسبرسيون فرونسيز. حفظوها كيف ما هي، ما غتغيروا فيها حتى شي حاجه. بيان. ريلاسيون افيك زينب. شنو العلاقه بينو وبين زينب؟ هي علاقه كيدابزو بزاف. داكوغ. عنده واحد الحقد تجاه زينب، الا دو ميبري بور سيت في، ما كيحملهاش. يعني ريلاسيون كونفليكتويال، يعني كيدابزو كيضاربوا بزاف. تري بيان. كيسولونا هاد السؤال. داكوغ. هاد السؤال مهم حتى هو. كيقول لك شنو، عطيني البيوغرافي، البطاقه التعريفيه ديال الكاتب. الوغ خذوا واحد الورقه وستيلو عافاكم، كتبوا هاد البطاقه التعريفيه. نهار الامتحان حطوها لهم كيف ما هكا. تقدروا تحفظوها كيف ما هكا مرحبا، ما قديش تحفظوها كيف ما هكا، نقصوا منها شي حاجه الا جاتكم بزاف. الوغ احمد الصفريوي هو اكريفان ماروكان، كاتب مغربي.
تزاد في 1915 فاس، هو من اول المخترعين او لي فونداتور زعما اللي مبدعين في هاد لا ليتيراتور، في هاد الادب المغربي، داكوغ بالتعبير الفرنسي. يعني هو l'un des premiers fondateurs de la littérature marocaine d'expression française, passionné du patrimoine يعني مش شغوف بالتراث. Il a occupé des postes administratifs aux arts et métiers de Fès, puis à la direction du tourisme à Rabat. Il est mort en mars 2004. إلا ما قدرتوش تقولوا هذا الشيء كامل قولوا أحمد صفراوي. C'est un écrivain marocain né en 1915 à Fès. C'est l'un des premiers fondateurs de la littérature marocaine d'expression française. Il est mort en mars 2004 وصافي. بركه بلا ما تقولوا الناس اللي تبارك الله كيقدوا يحفظوا عافاكم حفظوها كامله وحطوها لهم كيف ما هكا. اون باس سي زوفر. غدا ولا غيسولوكم شنو هما لي زوفر ديالو. كتب هو لو شابلي دومبر. اكثر كيسولوا على 3. انا عطيتكم هادو كل واحد يختار شنو بغى يحفظ. لو شابلي دومبر، لا ميزون دو سيرفيتود، لو جاردان دي سورتيليج اي لو بارفان دي ليجوند. لو ريزومي ديال لا بواط ا ميرفي. هاد لا بواط ا ميرفي علاش طال هاد الفيلم كامل، علاش هاد القصه نايضه كامله. الوغ اصدقائي صديقاتي سمعوني مزيان. لا بواط ا ميرفي بريزونت اون سيكونس سور لا في دونفونس d'Ahmed الصفراوي. يعني كيهضر على واحد القطعه من حياه او من طفوله احمد الصفراوي. D'accord, pour un va-et-vient entre le narrateur adulte et le narrateur enfant. يعني هو حتى كبر عاد كيتفكر ديك الطفوله ديالو، دونك كيحاول انه كيصاوب لينا شنو الطفوله شنو عاش. Le lecteur entre dans son monde solitaire qui, malgré quelques timides amitiés, ne semble compter comme véritable ami que sa boîte à merveilles. يعني هاد سيدي محمد ما عنده لا اصدقاء لا والو، سولو، كيعاني من الوحده لا سوليتود. شنو هو المتنفس ديالو كيف ما قلت لكم قبيله؟ هي لا بواط ا ميرفي. D'accord? Très bien. Le narrateur relate aussi ses journées homicides auprès du Fqih et présente le monde de Dachwafa et les habitudes de ses habitants. عاوتاني في هاد لا بواط ا ميرفي اصدقائي صديقاتي علاش كيهضر على لي جورني اللي كيدوزهم في المسيد، هذوك الايام اللي كيدوزهم في المسيد عن مع الفقيه زعما. وكيوصف لينا دار الشوافه شنو الطقوس اللي كيشوف فيها داكوغ. وكيوصف لينا عاوتاني شنو هما العادات ديال هادوك السكان ديال داك الحي اللي ساكن فيه هو، لي زابيتود دو سي زابيتون. بوين. شنو هما لي بيرسوناج؟ كاين لو ناراتور اللي هو بيرسوناج برينسيبال دو لوفر. كاينه لا مامون، لا مير دو ناراتور هي لاله زبيده. داكوغ، هي لاله زبيده كيقول بلي هاي من سلاله الرسول، دونك اي ديسوندون دو بروفيت. D'accord. Elle croit à la superstition. شنو هي la superstition؟ هي الشعوذة، يعني كتثيق تآمن بالشعوذة. لو بير دو ناراتور هو سيدي عبد السلام، قلت لكم قبيله المهنة ديالو هو خياط. داكوغ. إلى لا كارونتين، عنده 40 عام. تري بيان. لا شوافة هي لا فويونت، دونك كنزة. هي شوافة بالفرنسي هي لا فويونت. داكوغ. دونك il occupe le rez-de-chaussée، ساكنة في السفلي، الطابق السفلي. وhabite le narrateur يعني هي ساكنة تحت من le narrateur. Très bien. Elle exerce le métier de voyant qui la rend très connue dans le quartier. هي معروفة في الدرب علاش؟ حيت كدير داك الطقوس ديال التشوافيت. الوغ رحمة، شكون رحمة؟ هي لا فام دريس العواد ولا مامون ديال زينب. زينب اللي قلنا ما كيحملها سيدي محمد، بنت رحمة بنت دريس العواد كيسكنوا في البروميي ايطاج. دونك عقلوا معايا لتحت الشوافة تابعاهم رحمة ودريس العواد اللي بنتهم زينب، عاد كيسكنوا هما. تخي بيان. قلنا زينب هي بنت رحمة ودريس العواد. فاطمة البزيوية هي لا فام ديال اللال. الوغ ديزولي لي بيرسوناج انا معرفتش زدت لي ديك تحيدوها. لي بيرسوناج. لو فقيه سي ان نوم باربو اي ميغر. لو فقيه راه عارفين هنا عارفين غير شنو الوصف ديالو، سي با لا بين. دريس هو المتعلم او ان ابرونتي، هو المعلم ديال عبد السلام، سورنومي لو تينيو. الى سيرفيابل ظريف. لاله عيشه هي الجاره القديمه ديال لا فامي ديال ناراتور. مولاي العربي هو راجل عيشه. سيدي محمد بن الطاهر هو الكوافور. عبد الله هو مول الحانوت، سي ان ابيسيي. حموصه هو صحيب لو ناراتور، سميتو هو عزوز براده. وسيدي العرافي هو لو فويون، هو الشواف اللي كتمشي عنده لا مامون ديال ناراتور لاله زبيده وصحيبتها لاله عيشه. سلامه هي لا ماريوز بروفيسيونيل، هي اللي كتزوج وكطلق تما في داك الدرب. بيان. دابا مي شير étudiants غادي نشوفو chapitre par chapitre.
D'abord, غادي نشوفوا chapitre numéro 1. Le narrateur adulte souffre d'insomnie et fait état de sa solitude. يعني هنا في الشابيتر الاول غنشوفوا باللي لو ناراتور كيحس انه ما قادش ينعس، دونك عنده كيحس بالوحده، ما قاد يدير حتى شي حاجه. لا بريزونطاسيون دي لوكاتير دو دار الشوافه. في هذا الشابيتر اصدقائي غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش كيوصف دار الشوافه، كيفاش دوك الطقوس اللي فيها. بوي غيوصف لينا المسيد. المسيد ما كيحملوش سيدي محمد وما كيحملش لو بان مور. كما قلت لكم لو بان مور هو الحمام بالدارجه. كيوصف المسيد بلي سيونس انفيرنال، يعني حصص جهنميه. تري بيان. بي لا ديسبوت دو باليي، يعني المدابزه اللي وقعت على النشير غادي نشوفوها حتى هي. ايفانويسمون دو لونفون. لونفون يعني هو سيدي محمد. سيدي محمد غادي يغيب لينا فاش غادي يشوف ديك المدابزه. دونك شابيتر نيميرو 1 كتميز بهاد لي زيفينمون. Chapitre numéro 2. Le Msid, c'est un espace étouffant. Que veut dire étouffant? يعني كيقج. Le mardi est un jour néfaste. النهار الثلاث باش كيعرضوا القرآن ما كيحملوش سيدي محمد، بالنسبة ليه واحد النهار اللي هو كحل أسود néfaste. Pour les élèves du Msid, علاش؟ ils doivent réciter les quelques chapitres du Coran qu'il avait déjà appris. خاصهم يعرضوا القرآن على الفقيه. Bien. La visite de Lalla Aïcha. Lalla Zoubida souffre d'une terrible migraine. La migraine هي الشقيقة. لا بالور دو سيدي محمد، يعني سيدي محمد ولا صفر من بعد ما لاله عيشه كان جات عندهم هاد لاله زبيده. بيان. ديسكريبسيون دو فواياج فيغ لو سانكتوير دو سيدي علي بوغالب. الوغ لاله عيشه ولاله زبيده غادي يمشيو لو سانكتوير. لو سانكتوير بحال حنا تنقولوا بالدارجه هو السيد، السادات، داكوغ، دو سيدي علي بوغالب. سيدي محمد se fait griffer par un matou. Un matou هي ان شا قط، داكوغ. قبشاتو شي قطه دون لا كور دو لا الزاويه. فاش مشاو للزاويه غادي يقبشوا واحد القط تما. il bénéficie d'un repos de 2 jours de convalescence. que veut dire la convalescence؟ يعني النقاهه، يعني الفتره اللي خص الانسان يبرى من واحد المرض اولا من ياخذ واحد ان repos. داكوغ. très bien. chapitre numéro 3. شنو فيها؟ فيها الكريتيك دو فقيه. يعني كيفاش كيشوفوا سيدي محمد، كيشوفوا باللي ان بيرسوناج سيفير اي اوتوريتير، كيشوفوا باللي قاصح وسلطوي. لاشا دو لا لامبا بترول. غادي يشريو لا لامبا بترول. شنو هي لا لامبا بترول بالدارجه؟ هي ديك اللامبه اللي كانت شحال هذيك يعمروها بالبترول باش كيضويو بها. لا ديسباريسيون دو زينب. زينب غادي تلف. بوي غادي يلقاوها وغادي يديروا واحد ان غوبا دو شاريتي، يعني غيديروا واحد صدقه باش زعما يشكروا الله سبحانه وتعالى انه عاودوا لقاو زينب. سيدي محمد اوفر سا بواط ا ميرفي اي سو مي ا ريفي. عاود كيفتح لا بواط ديالو وكيحلم بهذوك لي زوبجي اوردينير اللي عنده وسط لا بواط. دونك مي شيرز ايتوديون، راه لي شابيتر غتحاولوا تحفظوهم، ماشي تحفظوهم كيف ما هما، مي حاولوا تقراوهم بزاف د المرات باش تعقلوا عليهم، واي فكره سجلوها في ورقه. داكوغ. نوبليي با اي حاجه ما فهمتوهاش عافاكم كتبوها ليا في كومونتير، كوم سا غادي نقدر نجاوبكم او نقدر ندير شي فيديو اخر كيقدر يوضح هادشي. تري بيان. شابيتر suivant les premiers jours de printemps. Le narrateur et sa mère sont invités chez لاله عيشه. لاله عيشه عرضت على لو ناراتور ولا لا مامون ديالو. سيدي محمد جو avec les enfants de la maison à la mariée. كيلعب مع les enfants تما. Puis, le jeu s'achève par une dispute et des hurlements des cris. يعني غوات وبكا. لاله عيشه raconte à son ami les malheurs de son mari. لاله عيشه كانت كتعاود على الزوج ديالها كيفاش كيتعامل مع خايب. Puis de retour à la maison, لاله زبيده fait part à son mari des ennuis de son ami. فرجعوا عاوتاني للدار. لاله زبيده كتعاود راجلها على شنو لاله عيشه شنو كانت كتعاود ليها. Le père à son tour se charge de raconter les histoires d'Abdallah l'épicier. Alors لاله زبيده كتعاودوا على داكشي اللي كتعاود لصاحبتها لاله عيشه، و لو بير كيعاود لمراتو على قصص اللي كيعاود له من الحانوت عبد الله l'épicier. Alors في هاد الشابيتر هذا الفقيه explique ses projets pour la fête عاشوراء. كيعاود شنو غيديروا لي طاش الاعمال اللي غيديروا في الحفله ديال عاشوراء. سيدي محمد فاش دخل هنايا لقى الام ديالو غائبه، دونك بقى غائبه عند لاله عيشه. تري بيان. ملي رجعت لا ميغ ديال سيدي محمد بقات كتعاود لكاع الجيران ديالها راكونطا توت سي فوازين المشاكل ديال لاله عيشه. دي كري دي هورلمون انونس لا مور دو سيدي محمد بن طاهر. الوغ فهاد الشابيتر غادي يموت سيدي محمد بن طاهر اللي هو الكوافور دو كارتيي، هو الحلاق ديال الدرب.
Pour soulager son fils, le père se met à raconter l'histoire de Sidi Mohammed Ben Tahar. Le père ديال سيدي محمد كيعاود له على الموت ديال هذا السيد هذا puis les cortèges funèbres يعني مراسم الدفن. سيدي محمد s'est disputé avec Zineb comme d'habitude كيدابز معاها في كاع لي شابيتر حيت ما كيحملهاش. D'accord, très bien. Chapitre suivant. هنا في هاد الشابيتر عاوتاني كيتميز بلو نيتواياج دو مسيد، يعني المسيد غادي يسيقوه مزيان، فقيه ديستريبيو لي طرافو، غادي يفرق عليهم الاشغال، وغادي سيدي محمد غادي يكلفو غيكون هو لو شيف دي فروتور، يعني هو اللي غيتكلف انه يحكو بالحيط وغيكون هو الشيف ديالو. بيان لالا زبيده امين سيدي محمد على قيصريه، غادي يديه لقيصريه بور لوي اشتي دي فيتمون ا لوكازيون د عاشوراء، غادي يشري له حوايج ديال عاشوراء. De retour chez lui, Sidi Mohammed se dispute avec Zineb, ce qui met en colère sa mère. يعني سيدي محمد ديما مدابز مع زينب في كاع لي شابيتر مدابز معاها. فاي باغ لا فان سيدي محمد جاه الجوع بزاف، كيفكر انه غيكون واحد البرنس وغادي يبقى يعطي لي غوبا بور لي مونجو. لي مونجو هما الناس اللي كيطلبوا، كنقولوا بالدارجه الناس اللي كيسحاو، داكوغ، متسولين. بيان. Rahma fait le récit du couple de Khadija, la jeune épouse avec son vieux mari, l'oncle Uthman. Rahma كتعاود على الكوبل ديال خديجة اللي تزوج بها عثمان. D'accord? Bien. La vieille de Ashura, les femmes s'achètent des tambours et des bendir. شراو des tambours, bendir و طارج. Sidi Mohammed joue à la trompette وحموصة صاحبو l'interrompt et lui demande de rejoindre ses camarades au مسجد. طلبوا باش يمشيو للمسجد. بيان. هنا بحال الاحداث بحال شي مره كيبقاو يتعاودوا. غونطري شي لوي، سيدي محمد جاب واحد الربه بنعناع، apporte un brin de menthe à tante Kenza. Celle-ci récompense par une poignée de grains de sésame. عطاتو واحد الحفنه ديال الزنجلان. La séance du coiffeur مشى باش يحسن. Le jour de Ashura, Sidi Mohammed met ses vêtements de fête et part au مسجد. لبس حوايجو ديال العاشوره ومشى للمسجد. Après le déjeuner de fête, لاله عائشة fait à la famille une visite surprise. من بعد هادشي لاله عائشة جات عند la famille ديال سيدي محمد. Bien, avec l'arrivée de la chaleur, le مسجد est déménagé dans un petit sanctuaire. Alors المسجد déménagé حولوه لواحد البلاصه بارده، un petit sanctuaire فيه كتكون واحد الخاصه كتكون الماء وداكشي. Ce qui améliore l'attitude d'apprentissage de سيدي محمد، اللي غيسهل او غيخلي سيدي محمد يحفظ مزيان. Le père annonce à sa femme son intention de l'emmener au souk des bijoutiers pour lui acheter des bracelets. Le papa ديال سيدي محمد قال لمراتو انه عنده النيه باش يديها للسوق ويشري لها براسلي دبيجات في يديها. Le père se dispute avec le courtier. هنا الاب ديال سيدي محمد غيدابز مع الكورسيي غيختفي في لافول، غيختفي في وسط داك الحشد. لاله زبيده ناكسبت با لي براسلي، ما غاديش تبغي لي براسلي، غتقول سي ان بورت مالور، بلي هما غير كنقولوا فال خايب، فال ديال الشؤم، ما بغاش تاخذهم. لاله زبيده غوسوا لا فيزيت دو لاله عائشه. الوغ لاله زبيده جات عند لاله عائشه كتعاودي على راجلها اللي خلاها ومشات تزوج بنت الحلاق. سيدي محمد طون فيريتابلومون مالاد. هنا سيدي محمد طاح مريض. Sidi Mohammed souffre de la fièvre. جاتو السخانه في هذا الشابيتر. لو بير انونس سا فامي كي لا بيردو سون كابيتال، قال لهم بلي راه مابقاش عنده راس المال، فقدو تسرق في وسط السوق ديال الحايك، وخصو يكيتي لا فامي ديالو باش يمشي يخدم بحال مواسونور، يعني كيجني كيحصد. داكوغ في لي زونفيرون دو فاس، في النواحي ديال فاس. على ليبوك فاش انا دوزت سيزيام ديالي لو بروميير باكالوريا ديالي، كانوا سولونا هذا السؤال، قالوا لنا شنو فاش تسرق سيدي محمد شنو دار. الوغ الى شنو خصنا نقولوا il a voyagé ou bien il a quitté sa famille pour travailler comme moissonneur aux environs de Fès. Très bien. La souffrance de l'enfant. الولد كيعاني من الوحده، عاوتاني هو ديجا وحيد وملي مشى باه بدا كيعاني من الوحده ومبقاش عنده القدره انه يفكر. لاله عائشه كونساي سون امي دو سو روندر شي سيدي العرافي. لاله عائشه قالت لها هادشي اللي كيوقع لك دائما مثلا على راجلك وعلى ولدك اللي مريض، دونك سيري عند الشواف اللي هو. الوغ لا فيزيت شي سيدي العرافي، هذا الشابيتر هذا كيتميز بلا فيزيت شي سيدي العرافي. داكوغ.
Lalla Zoubida annonce à son fils son intention de le garer à la maison pour l'emmener chaque jour prier sous la coupe d'Ansa. Lalla Zoubida قالت لولدها غتغديه لواحد لا ميزون تما غادي يبقاو يطلبوا اللهم هي كتامن بهادشي ديال الشعوذه داكوغ. لالا زبيده reçoit la visite d'un messager de la part de son mari. لالا زبيده صيفطوا ليها مرسال عن طريق الزوج ديالها. هاد لو شابيتر لالا زبيده غادي تمشي تزور لاله عيشه اللي موجده لها واحد المفاجاه. وسلامه لا ماريوز بروفيسيونيل هذيك السيده سلامه اللي كتزوج raconte son rôle qu'elle a eu dans le remariage de مولاي العربي حتى هي اللي زوجات مولاي العربي داكوغ عاودات زوجات لو remariage. Toutes les femmes se lancent à maudire la famille du coiffeur. كلشي كيعاير داك الكوافور داكوغ حيت زوج بنتو لمولاي العربي بنتو اللي مازال صغيره مولاي العربي اللي ديجا مزوج. لو روتور تريومفال دو معلم عبد السلام غادي يرجع. دريس العواد annonce au père le divorce de مولاي العربي avec la fille du coiffeur. دونك دريس العواد غادي يقول دريس العواد annonce au père غادي يقول له بلي le divorce de مولاي العربي avec la fille du coiffeur. دونك هنا مولاي العربي غادي يطلق هذيك بنت الكوافور داكوغ. Sidi Mohamed se sent encore une fois seul, écarté du monde des adultes, mais comprend que lui aussi a ses propres amis. Donc في النهاية عاوتاني سيدي محمد دائما كيحس براسو انه وحيد بعيد على العالم اللي عايشين فيه الكبار ولكن كيفهموه غير الاصدقاء ديالو اللي هما دوك اللي كاينين في لابواط ميرفي هادوك لي زوبجي اوردينير اللي ديجا قلت لكم عليهم داكوغ.